السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد طوخي، وآخر حلقات أول نقطة اتكلمنا عنها في مبادرة الأوتو سي، المحاضرة رقم 3 في علاج القف. احنا اتكلمنا في المحاضرة الأولى عن ازاي القف، وازاي نبدأ نشوف امتى نحول الحالة للدكتور وامتى احنا نتعالج، وقسمناها الدراي والبرودكتيف. وبعد كده جينا اتكلمنا في المحاضرة التانية أكتر عن المانجمنت، بالذات الدراي كاف، واتكلمنا قسمنا الأدوية على السنترال والبريفرال اللي بتأثر على اللي بنسميها الكاف سبريسنت. واتكلمنا قلنا اللي هي السنترال وفي البريفرال. أنا هعيد معاكم بس معلومة عشان كانت فيها مشكلة وأنا براجع كده المحاضرات. كنا اتكلمنا عن دواء من الأدوية اللي هو اللي الدرو بروبيزين والليفو درو بروبيزين. من الحاجات اللي اتكلمنا عليها دي المره اللي فاتت الدروبروبرازين دي من الحاجات السنترال، بس الليفو اتعمل منه ده بيشتغل بريفر اكتر. انا حاطه يعني كنت وانا بشرح بنتكلم ان هو اساس الحاجات السنترال، بس الليفو دروبروبرازين دي من الحاجات البريفرال اللي بتشتغل بريفرال يعني. بس انا حطيته هنا عشان يبقى مع اخوه يعني، عشان ايه ما نتلخبطش. طيب، واتكلمنا اكتر عن كل الحاجات الخاصه بالدراي كاف. النهارده المحاضره بقى اللي معانا هتبقى اكتر بقى عن الايه الحاجات البرودكتيف كاف. انا دلوقتي جالي المريض اللي عنده مشكله في الكاف بسبيوتم، معاها سبيوتم. ففي مجموعه الاساسيه اللي احنا هنتكلم عنها اول حاجه، وهي الاكسبكتورانت، او اللي هي بنقول عليها طارده البلغم. خلاص تمام، دي اول مجموعه معانا. المجموعه دي بتشتغل ازاي، او هي ايه اساسها؟ هحاول كده نبسطها. بتخلي الميوكس ان انت تكح او تطلع القاف بتاعتك تبقى اسهل، فتطلع الميوكس. بمعنى تاني في تفسير ليها عن طريق انها تزود الاماونت. يعني ايه تزود الاماونت؟ يعني انا النهارده لما يجي عندي ميوكس موجود، هفترض معاكم بقى ايه، مش ميوكس بقى، انا دلوقتي عارفين الترس بتاع اي حاجه لما بنيجي احنا عايزين نعمل له لوبريكيت، يعني اللوبريكيشن كده بنخليه يبدا ما يبقاش فيه احتكاك. الترس ده بيعمل احتكاك شديد، فبنروح حاطين بنزود زي سايل كده بيخلي الموضوع بتاع الاحتكاك سهل، فالموضوع يبقى الترس ماشي بسرعه. هي نفس الفكره الاكسبكتورانت، بيخلي الميوكس ووتري اكتر، بيعمل له زي ليكوفيكيشن، يعني بيخليه سائل اكتر، فيبقى سهل ان انت لما تيجي تكح تطلع الايه الميوكس. هي ده باختصار او بالبلدي كده يعني ايه الاكسبكتورانت، او الميكانيزم اوف اكشن اللي بيحصل من اي دواء اكسبكتورانت. خلاص تمام، هي دي الفكره كلها. هو بيزود الكميه، بس بيزود الكميه انها يخليها ووتري اكتر، يعني سائله اكتر، فتقدر تكف. فالهدف في الاخر هيخليك اللي انت ايه تكح اكتر عشان تطلع الايه السبيتم ده. ومن هنا جت فكره ان ما ينفعش نظريا ولا منطقيا خالص اللي انا ابقى امد المريض حاجه اكسبكتورانت، حاجه هي هتخليني اكح اكتر عشان اطلع السبيتم، وفي نفس الوقت اديله حاجه انتي تصف او اللي هي الكاف سبريسنت اللي شرحناها في المحاضره اللي فاتت توقف لي الكحه دي. فايه اللي حصل؟ انا عمال ازود في الميوكس عشان اطلعه واكحه واطلعه، وانا موقف الكحه اللي هي هتطلع ده، فالميوكس يتجمع. وده مشكله، ان الميوكس في حد ذاته ده لو جمع اكتر ده بيئه خصبه للاورجانيزم. يعني الميوكس ما بيتجمع حوالين اورجانيزم يتجمع، فالاورجانيزم بقى موجود خلاص جوه الرئه، فيعمل لك انفكشن اكتر. فدي مشكله. فاحنا عشان مش منطقي خالص ان انا استخدم اكسبكتورانت مع كاف سبريسنت، اللي واقعيا الموجود في معظم الايه البرودكتس اللي موجوده طبعا على مستوى العالم. ده هو حتى في الكتب لو جينا قريناها يقول لك ده حاجه مش منطقيه استخدمها، بس ده في الواقع بنلاقي الاستخدام موجود. خلاص تمام. او يعني موجود في بعض البرودكتس، وانا مش بحبذ خالص اللي احنا نستخدم البرودكت دي خالص، لان هي في الاخر زي ما قلت لكم في الاول الكاف دي سيلف ليميتنج، هتروح بالادويه بيبقى فاكر ان الدواء هو اللي جاب تاثير. بس انا ممكن في مريض بقى، المريض كرونيك، يعني عنده كرونيك برونكايتس او من الحاجات الكرونيك، ودي مشكله ان عنده ميوكس بيتجمع كتير، فتروح انت عامل المشكله دي وتكاف سبريس الكحه، فده مشكله اكتر. في مريض زي ده هيبقى فعلا مشكله. خلاص تمام. فدي فكره الايه الاكسبكتورانت عموما. طيب، الامثله اللي معانا او ايه المواد الاشهر طبعا الجوافينيسين، اللي هو في منه برودكت اقراص تقريبا، ده الوحيد اللي انا شفته في مصر اللي هو جوافي دريكسيان ده. التركيز بتاعه 400.
ليه؟ لأن المادة بتاعت الاكسبكتورانت أو الجافيناسين لما هيشتغل الدوز بتاعته بتوصل ساعات الماكسيمم أو توصل لحد 2400 في اليوم، 2400 مللي جرام، يعني تاخد من القرص ال 400 مللي جرام ده حوالي 6 مرات في اليوم. خلاص تمام؟ كل 4 ساعات. ليه بقول كده؟ لأن دي الجرعة الصح في الأدلت، الجرعة هتلاقي من 400 3 4 مرات في اليوم أو 5 مرات أو 6 مرات لحد 2400 مللي جرام كتوتال. ليه بقول كده؟ لان معظم ادويه الشرب لو جينا بصينا عليها ممكن ما نلاقيش الجرعه كبيره، يعني ممكن ما نلاقيش عشان تدي جرعه الصح للشخص الكبير من جرعه الجوانفينيسين، فانت محتاج تدي عدد مليز اكتر. يعني ممكن تلاقي الدواء بتاع الشرب ده ال 5 ملي ملي لتر فيهم 50 ملي جرام، فانت عشان توصل ل 400 محتاج تاخد رقم كبير، يعني ممكن تخلص الازازه على مرتين، فده مش منطقي. لو احنا ادينا بقى جرعه 5 مللي صغيره، فانت كده بتدي لو ثيرابيوتيك دوز، جرعه قليله، وده ممكن ما يبقاش العين اتحسن على اساسها فاكر ان الدواء فيه مشكله. لا، هو المشكله ممكن اللي احنا من الاساس الجرعه قليله. لكن جرعه الجوافينيسين عموما بتبقى من 200 ل 400 ممكن كل 4 ساعات. خلاص تمام، لحد زي ما اتفقنا لحد 2400. دي الفكره بتاعه الدواء. في دواء تاني اللي هو الايبيكاكوانا، ده موجود في دواء زي اللي في الصوره ده، البرونكستال. ده من الادويه اللي برضو ليها تاثير اكسبكتورانت زمان، يعني في القرون القديمه شويه كده، او الدواء ده لما كان موجود اللي بكاكوانا ليه تاثير ايميسز، يعني ليه تاثير اللي هو بيخلي المريض يفومت او يعني يرجع يعني. فجت من فكره هنا ان لو ليه استخدام ان هو ممكن كمان فيطلع ميوكس، فليه دور اكسبكتورانت، فمن هنا جت الفكره. بس بنلاقيه موجود في ايه، في اكتر من زي المثال اللي في الصوره ده، برودكت يكون معاه كذا حاجه تانية من ضمن الايه الادويه اللي في العلاج الكحه. الثالث بتاعنا الاقل الامونيوم كلورايد، اللي هو في دواء مشهور جدا اسمه الافيبيك، نفس الميكانيزم الاكسبكتورانت اللي احنا شرحناه. دي اشهر الادويه، اشهر دواء واللي واخد اف دي ابروفال فعلا وبيستخدم في البريجننسي، يعني كويس، هو الجوفينيسين في علاج الايه او اكسبكتورانت في علاج البرودكتيف كف. خلاص تمام، دي كده يعني خلاصه كده في الادويه بتاعه الاكسبكتورانت. طيب نيجي بقى للجزء الثالث او العلاج في عموما الهيربال. طبعا بنلاقي ادويه كتير في الماركت هيربال او اعشاب بتستخدم في علاج الكحه، زي الجوافه. اشهر حاجه كنا زمان كده في البيت عندنا يقول لك انت عندك كحه، ورق جوافه من العطار واغليه واشربه. اتعمل منها ادويه زي مثلا الاوبتيكاف، ده من الحاجات اللي فيها الجوافه. اتعمل حاجات زي التيليا، ورق الجوافه في ادويه كتير اسمها جوافه، مثلا ورق التيليا او الفينل فلاور من الحاجات برضو الاعشاب اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف. الايفي ليف، السايم، البريمولا، فمثلا زي البرونشكام. في الحاجات دي البرونشكام فيه الماده البريمولا او السايم، دي من الحاجات الاعشاب اللي بتستخدم برضو في علاج الكف والايفوروسبان. دي صور لبعض المنتجات اللي هي كمواد زي الجوافه والتليا والايفو والسام والحاجات دي كلها بتستخدم في علاج الايه الكحه. اول 2 مللي بيستخدموا او ممكن تلاقيهم استخدامهم اكتر في الدراي، الباقي اكتر في استخدامه في البرودكتيف. هنا حاطط صوره رابعه معانا الفابوزول. ليه جبت سيره الفابوزول هنا؟ ممكن ما قلتهاش المحاضره اللي فاتت. فكره الاستيم انهيليشن من الحاجات اللي بتساعد الواحد الكحه تخف عنده، او نقلل نلطف كده كويس الكحه بالذات الدراي كف، اللي احنا نغلي ميه بس، يعني نجيب ميه كده ونغليها ونحط راسنا كده جوه الميه ونستنشق البخار اللي طالع، بحيث ان هو بيخفف احساس الكحه. ومن الحاجات السهله طبعا، لان هي مش مواد فعاله ومش هتضر العيان وما فيهاش اي ضرر، يعملها الشخص البريجننت، يعملها اي شخص عادي جدا ما فيهاش اي ضرر. ساعات بقى بيروحوا جايبين ماده زي الفابوزول ده او دواء زي الفابوزول ده، عباره عن حاجات منسول مثلا او نعناع وحاجات زي كده، تتحط في المواد دي في الميه اللي هي بتغلي دي مثلا، او الميه اللي احنا غليناها، ومجرد ريحه يعني مش علاج. يعني هي مش برضه، هي مجرد بتخلي ريحه البخار ايه يعني ليه ريحه حلوه كده، فيستنشقه يعني الشخص واكنه بيشم اي نعناع او بيشم حاجه ايه كويسه، بس ملوش دور. بس طبعا لما نيجي نستخدم حاجه زي كده ما تبقاش الميه مغليه، لان انت لو يعني احنا خدناها كده في الكليه، لما بنيجي نحط حاجه زي كده في ميه مغليه، لا الماده هتطير ومش هيبقى لها تاثير ومش هتستفيد منها حتى ايه كريحه. فبتفضل الميه تبقى دافيه وبنقلبها عادي، وبنبدا نستنشق برضه البخار
اللي طالع من الايه من الميه اللي احنا غليناها دي، او اللي احنا بعد ما غليناها دفيناها وحطينا الايه الفابوزول ده كمجرد ريحه بتدي للشخص اللي هيستنشق. خلاص تمام. فجزء الاكسبكتورانت والهيربال انا ضميته في المحاضره الخاصه هنا بالايه بالبرودكتيف كاف. يبقى احنا كده اتكلمنا في الدراي وقلنا الاساس بتاعنا الكاف سبريسنت، البرودكتيف قلنا الاساس بتاعنا الاكسبكتورانت. انا كده خلصت. واحد هيجي يقول لي ايه، لا يا دكتور ده في حاجه كمان الميوكوليتيك. طيب نتفق على حاجه، لو جيتوا بصيتوا في الكتاب بتاع البي دي اف، الكتب الاساسيه والمصادر بتاعه شرح الاو سي زي الكوميونتي فارماسي او سيمبتومز ان ذا فارماسي، مش هتلاقيه جايب سيره الميوكوليتكس. ليه؟ لانها مش تعتبر او سي. حد يقول لي ازاي؟ هقول لك. علاج الميوكوليتكس ده اكتر استخداماته، لو جينا بصينا في كل استخداماته هتلاقوه في علاج الكحه اللي ناتجه عن حاجات كرونيك، زي الكرونيك برونكايتس، زي السي او بي دي اللي هي الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، زي الحاجات اللي هي من الاخر فعلا نيومونيا، اللي هي في الاخر يعني في طبيب شاف المريض وشخص او ان المريض عنده هيستوري من الكرونيك برونكايتس والحاجات دي، فدايما عنده بيستخدم الميوكوليتيك. ليه؟ لان هو فعلا زي ما قلت لكم من شويه هو عنده مشكله في البرونكاي، عنده مشكله في الالفيولاي، بدا الميوكس يطلع يعني بكميه كبيره وخلاص، وعنده مشكله كرونيك لسه ملهاش علاج، فالميوكس دايما شغال. فانا محتاج حاجه يستخدمها العيان بفتره كرونيك فعلا زي الميوكوليتيك، هي اللي بتستخدم، مش حاجات اوتوسيف. عشان كده هي مش مذكوره في الكتب اللي اتكلمت عنها. بس انا مش هتكلم عنها، لا هتكلم عنها واحكي لكم عنها دلوقتي. بس انا حبيت اقول لكم بس اوضح نقطه هي ليه مفصوله او مش موجوده في الكتب بتاعت البي دي اف، وانا ليه فصلتها بعد ما خلصت كده الدراي والبرودكتيف كاف. طيب ايه بقى الميوكوليتيك؟ من اشهر الحاجات فكره الميوكوليتيك عموما ايه؟ مذيبات او مذيب بلغم. يعني هو زي احنا قلنا من شويه الاكسبكتورانت ده طارد، الميوكوليتيك لا، ده ما بيأثرش، مش بيزود الكميه ويخليها وتري او عشان تبدا تطلع، لا ده هو بيبدا يشتغل على الميوكوليتيك او على الميوكس نفسه ان هو يدوبه. خلاص تمام. من اشهر الادويه يعني اللي دايما الميكانيزم بتاعها ان هو يروح على الميوكس. في الميوكس ده بيتكون من حاجه اسمها الميوسين. الميوسين زي الرسمه اللي قصادكم دي موجوده على اليمين كده، فيها حاجه اسمها مربوطه، هي بوند كده. الميوسين ده مربوط بحاجه اسمها الدايسلفايد بوند. الدايسلفايد بوند ده لو ان في ادويه اقدر استخدمها فتبدا تفك لي الدايسلفايد ده، فيبدا الميوسين يتاثر، فيبدا الميوكس يتاثر. بايه اللي يتاثر؟ الفيسكوستي بتاعته، تبدا الفيسكوستي تقل، فهيبقى الميوكس سن رفيع كده انه سهل اللي ايه يدوم وما ياثرش وما يحصلوش بالد اب، بالذات في مرضى الكرونيك زي ما اتفقنا. ايه اشهر الادويه اللي مستخدمه في حاجه زي كده؟ الاسيتايل سيستين اللي هو الفوار اللي بيتاخد كيس فوار او 200 مللي جرام 3 مرات يوميا. ده طبعا ليه دور تاني في علاج الباراستامول توكسيستي لما نيجي نتكلم عنها ان شاء الله في وقتها. الاسيتايل سيستين ده من الحاجات اللي بتستخدم في كده لما يجي وقتها ان شاء الله. بس كميوكوليتيك بيشتغل ازاي؟ انه بيأثر على الميوسين عن طريق تكسير او اللي هو بيفك الدايسلفايد بوند دي. خلاص تمام. اللي نفس الميكانيزم بتاعه اللي هو الايردوستين الموجود في دواء في السوق اسمه الميوكوتيك، بيتاخد 150 او 300 مللي جرام مرتين في اليوم، وده موجود برضه في السوق بقى عن طريق نفس الميكانيزم. الاسيتايل سيستين ليه ميزه جدا انه ينفع نستخدمه برضه في الايه في حالات البريجننسي، ما فيش ادنى مشكله. خلاص تمام. دي اول جزء من مجموعه الميوكوليتيك، الاسيتايل سيستين والايردوستين او الايردوستين. خلاص تمام. تاني واحد او الكاربوسيستين والكاربوكس ميثايل سيستين مفصولين لان الميكانيزم بتاعهم مختلف شويه عن الستايل سيستين او الستايل سيستين او الايردوستين. مختلف مش عن طريق ما بيشتغلش على الدايسلفايد، لا هو بيلاقي ان في بعض الكربوستين ده في لقى ان في مواد بتدخل في في تكوين، او يعني البروتينز بتدخل في تكوين الميوسينز، جلايكوبروتين بتدخل في تكوين الميوسين، فهو بيشتغل عليها عشان برضو في الاخر يوصل او بيعمل حاجه اسمها ايه ريجوليشن، ميوكو ريجولاتوري. عشان كده سموا بعض يعني كانت في تسميه ثانيه للميوكوليتيك اسمها الميوكو ريجوليتورز، اللي هو بيبدا ينظم الميوكس، يلعب كده في الجلايكوبروتينز بتاعه الميوسين دي او بتاعه الميوكس، بحيث يحافظ على الفيسكوستي ويقللها، فيساعد الميوكس برضو يبقى ثين كده ويبدا ان هو يدوب، فيبقى زي ما اتفقنا اللي يوصل في الاخر ان يبقى هو ميوكوليتيك. خلاص تمام. اشهر حاجه الكربوسيستين اللي موجود في دواء الميوكوسول، او الكربوكس ميثايل سيستين اللي موجود في دواء زي السولفاكس
في بعض الادويه كتيره، واحنا اتفقنا ازاي ندور على الادويه عن طريق الابلكيشن دراج اي، نبص على كل ماده فعاله، شوف كل الادويه اللي موجوده عندك في الصيدليه، وهنقول في الاخر في الكونكلوجن هنعمل ايه. تمام؟ ده دواء تاني. الدواء الثالث البروموهكسين او الامبروكسول. البروموهكسين اللي هو شهير جدا في دواء اسمه البايسلفون، وبرده من الادويه اللي ممكن ليها استخدام في البريجننسي. والامبريكسول برده من الادويه اللي ليها استخدام في البريجننسي، بس افويد في الفيرست ترايمستر، في اول 3 شهور في الحمل، يعني نتجنب الادويه دي. طيب البروموهكسين او الامبريكسول، البروموهكسين شويه لقوا ان هو نفس الميكانيزم قريب، يعني هو محطوط تحت الميوكوليتيك، بس هو ميكانيزم قريب جدا جدا من الاكسبكتورنت، اللي هو فكره اللي هو بيزود الووتري كونتنت بتاع الميوكس، يعني فبيساعده ان هو يطف ايه اكتر يعني. فهو يعني لو احنا جينا حتى حطينا ممكن نحطه تحت الاكسبكتورنت، بس هو برضه عشان لقوا ان ليه دور ميوكوليتيك، بس الميكانيزم فعلا الاقرب هو فكره ان هو برضه نفس فكره الايه الاكسبكتورنت. الامبروكسول بقى لقوا انه بيشتغل على الالفيولاي نفسها. احنا لو فاكرين الاناتومي بتاع الريسبيراتوري، في اخر حاجه الجزء اللي قلنا عليه الالفيولاي اللي بيتم فيه الجاز اكسشينج، في من الالفيولاي لما بيتجمع في الميوكس اللي بيساعد ان الميوكس ده ما يفضلش في الالفيولاي حاجه اسمها السيرفاكتنت، حاجه اسمها السيرفاكتنت. الامبروكسول ده من الحاجات بقى اللي زودت البرودكشن بتاع السيرفاكتنت ده، فساعد ان الميوكس ما يقعدش في الالفيولاي ويطلع، او اللي هو يحصل له ميوكوليتيك. خلاص تمام؟ فده باختصار كده فكره الامبروكسول. انا تعمدت احط لكم امثله ميوكو، يعني انت لو جيت بصيت في الصيدليه تلاقي عندك دواء اسمه ميوكو، بس ده فيه امبروكسول. من شويه قلنا ميوكوسول، ده فيه ماده ثانيه اللي هو الكاربوسيستين. ده من شويه قلت ميوكوتيك، ده فيه دواء ثالث. الشركات بتسمي ميوكو جايه من ميوكوليتيك، يعني اللي هو الميوكوليتكس اللي هي المذيبات يعني بتاعت البلغم. بس نبقى احنا ما بنذاكرش مواد تجاريه. انا صيدلي شاطر، المفروض انا بشوف بقى المواد الفعاله عرفتها، بحيث لما اشوف اي الماده الفعاله دي في اي دواء ايا كان اسمه، انا عارف هي بتشتغل ازاي، وعارف هتبقى جرعتها عامله ازاي، وعارف. خلاص تمام؟ فدي قصه الايه من الاخر الميوكوليتيك، انا اللي خليتها في الاخر لوحدها. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ احنا عندنا شرحنا الكف، شرحنا الادويه المواد الفعاله تقريبا معظمها فعلا اللي ممكن تلاقيها في الصيدليه في علاج الكحه. هنجمع المواد الفعاله دي. انا شغال في صيدليه او بتدرب في صيدليه، ابدا اشوف البرودكت بقى، ابدا افصلهم، اشوف ايه المواد اللي عمالين نقولها احسن في البريجننسي، اشوف المواد دي، ادخل على المصادر واشوف الادويه اللي ممكن استخدمها في الاطفال وجرعاتها عامله ازاي، وابدا افصل. دي الادويه بتاعت الدراي. لو جينا جمعنا وخدنا مواد فعاله وحطينا تحتها معظم الادويه التجاريه اللي انا لو في الصيدليه واقف شايفها، احنا ممكن نلاقي نفسنا خلصنا بتاع 50 دواء تجاري بسبب بس موضوع واحد، هي ادويه الكحه. بدل ما احنا نحس ان الموضوع صعب، لا خلاص انا عرفت ايه الادويه دي بتستخدم في ايه اكتر، الادويه دي بتستخدم في ايه اكتر، الجرعات بتاعت الادويه دي نخلي بالنا منها. نخلي بالنا زي ما اتفقنا، ده في حاجه بريجننسي، ده في حاجه الاطفال. زي ما اتفقنا الاطفال الداتا مش كتيره متجمعه في فكره الجرعات بتاعت الاطفال، بس في ادويه لو دخلت في المصادر هتلاقي الجرعات مكتوبه في علاج الاطفال. نبدا. انا يعني سهل فعلا زي ما قبل كده كنت بتكلم معاكم، اللي انا اطلع واقول لكم علاج الكحه الناشفه 1 2 3، علاج مش عارف ايه في الاطفال 1 2 3. لا، احنا نجمع، احنا ممكن نجمع الحاجه دي ونبدا مع الممارسه، واللي احنا اللي بنجمع الداتا دي، الموضوع هيثبت في دماغنا، مش هنحتاج ان احنا نرجع له تاني وتالت، ونحس الموضوع بعد كده ابسط بكتير باذن الله. يعني اتمنى فعلا ان السلسله الاولى دي، او اللي هي النقطه الاولى اللي اتكلمنا عنها في المبادره اللي هي الكاف، تكون يعني فادت حضرتك وجمعت كده شويه معلومات مهمه. ولو في اي اسئله طبعا اكتبوا لي في التعليقات، يعني تحت امركم، وقولوا لي برضو رايكم في المحاضره. ولو في اي حاجه انا معاكم دايما ان شاء الله. اشوفكم على خير بقى في المحاضرات الجايه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.